السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي العزاز الغاليين، المتبعين الغاليين العزاز على قلبي، نشارك معكم حريشه بالسميده البيضاء. عندي 500 غرام ديال السميده البيضاء، عندي معلقه صغيرة ديال الخميره ديال، عفوا سمحوا لي، ديال الملح، معلقه صغيرة ديال الخميره الحلويات، خميره حمراء الحلويات معلقه صغيره، عندي معلقه ديال سنيده، وعندي كاس الا ربع ديال زيت المائده. غادي نضيف النشيف، خلطهم هكايا باش الا كانت الملحة فيها شي مطوبه هكايا ولا تحل. خلطنا هذا، غادي نضيف الزيت. بالنسبة للطاجين ها هو راني غسلته ومسحته ورشيت فيه السميده. غناخذ هاد الزيت هنا دابا غادي نبسبسها مزيان. خلطتها تنهز شوية منها نديرها في شي طبيصل باش غادي نقرصها، تندهن نرشها في الوجه ديالها باش كتجي محمرة وزوينه. نحيد شوية هنايا نديرو هنا في الطبيصل باش نرش بها. غادي نديرها في الطاجين، غادي نرشها على الوجه ديالها من الفوق. بسبستها. غادي نضيف الماء. عندي هنايا زرافة ديال الماء، ما غاديش نديرها كاملة حتى نشوف، انا غنخويها بحال تجي هي هذيك. انا الحرشه ديالي كنجريها كتجي زوينة. الناس كيديروا فيها الخميره ديال الخبز، ما كتعجبنيش انا بخميره الخبز، كتجي خايبة كتجي فريه. غير معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلويات بركة، كندير لها الخميره ديال الخبز لا والو. هاهي خلطتها، خليها شوية تشرب شوية، غادي نديرها في الطاجين باش نقرصها. انا كنشوف ان الناس كيديروا لها الخميره ديال الخبز، خميره المعجونه ولا خميره الحبيبات، انا ما كنديرلهاش خميره ديال الخبز. زائد وزيد الحرشه ما كنعرفوهاش حنا بالخميره ديال الخبز، كنعرفوا الحرشه هكا عادية. راه الخميره انا عاد وليت نديرها، انا ما كنتش كندير لها الخميره ديال الحلوة، ما كنتش كنديرها لها، كندير غير الزيت والملحه، معلقه ديال سنيده صافي، كنخلطها وكندير لها الماء وكنقرصها صافي، كتجي زوينة، كتجي زوينة. ما بالخميره هذه ديال العجينة ما عمرينا شفت الحرشه بالخميره ديال العجينة، عاد وليت كنشوفها. دابا هي شربت شوية، دابا نديرها في الطاجين. وسمحوا لي راني كنصور بيد وكنصور بيد، لا سمحوا لي على هاد التصوير، لا جا شوية فيه ديال التعزيع ولا هذا، سمحوا لي. شريت قبيلة خرجت شريت واحد الغريرات ديال القطر، انا كيعجبني نشرب فيهم زوينة ديال الطين، هذا كيعجبوني نشرب فيهم زوين، عجبني شتو عجبني. نخويها في الطاجين. غنجي ناخذ البانيو اللي خويت منه من السميده باش ما يتكلمش، هكا احسن. نقرص نرش ديك السميده اللي حيدت منو مخلطه حتى هي بها، غادي نرش على الوجه باش كتجي محمرة زوينة. سمحوا لي على هاد التصوير، راني كنصور بيد وكنصور بيد. كنرصها دابا، كنقادها بمعلقه. شنو كتر معلقه نتوما معايا انا ما نقد، حيت ما عنديش كي ندير لما نقدها ونديرها طيب. ايوا نتوما معايا خوتي خواتاتي العزاز الغاليين. التليفون عندي كاين. هانتوما الحريشه ديالي طابت على هذا الشكل هذا، الكويس ديال اتاي مع البطاطا زويته. ايوا نقسم معاكم شوف كي كتجي. هانتوما الحريشه كي كتجي طايبه من تحت ومن الفوق كتجي محمرة. ايوا كنتمنى تقبلوا هذا الفيديو ونرد ديالكم وعجبكم، وما تنساوش كومونتيرات ولا like ولا تخرجوا مرحبا والف مرحبا، وشكرا لكم جزيلا.